بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم تلاميذ ثانية بكالوريا علمية أو علوم اقتصادية أيضا. بالنسبة للدرس ديال اليوم غادي نشوفو إن شاء الله لو شابيتر ديال لا فونكسيون logarithme nipérien. Alors, pour le plan du cours, on va commencer par une définition, c'est-à-dire quoi logarithme nipérien, propriétés, les limites usuelles de logarithme, la dérivée de la fonction logarithme nipérien et finalement le logarithme de base A. Alors on commence par une définition de logarithme. Logarithme. La fonction logarithme nipérien notée ln est l'unique fonction définie et dérivable sur 0 plus l'infini. Et vérifions ln de 1 égale à 0. C'est-à-dire que هاد الالين هذا هو واحد لا فونكسيون لو دومين دو ديفينيسيون ديالها يعني مجموع التعريف ديالها هو 0 بلس لانفيني سيتادير الا بغينا نكتبو الين دو اكس اكس خصو يكون ستريكتومون بوزيتيف يعني اكبر قطعا من صفر. و لا دوزيام شوز هو هاد الالين il vérifie ln de 1 égale à 0 c'est-à-dire l'image de 1 par la fonction ln égale à 0. هذه هي la définition ديال ln. Pour la deuxième définition, pour tout x supérieur strictement à 0, ln de x' égale à 1 sur x, c'est-à-dire الشقاق ديال ln de x هو 1 على x. شنو غادي نستنتج من هنا؟ بأن la première conclusion que ln هو ln de x ولا ln هو la fonction primitive ديال 1 على x. يعني إلا سولونا على la fonction primitive de 1 sur x الدالة الأصلية هي ln de x. متفقين لأن المشتقة ديال ln de x هي 1 على x. وقلنا بأن x est strictement positif. x كبر قطعا من 0 c'est-à-dire que 1 sur x strictement positif. alors ln prime كبر من 0 وتنعرفوا إلا كانت الدالة المشتقة la fonction dérivée est strictement positive alors تنقولوا بأن la fonction est strictement croissante. إذا هنا غادي نستنتجو بأن لا فونكسيون عندنا ديجا كونتينيو et strictement croissante sur 0 plus l'infini لأن الدالة المشتقة ديال ln اللي هي 1 على x راها strictement positive. إذا هذه هي لا ديفينيسيون ديال ln. عرفنا المشتقة ديالها وعرفنا الدومين دو ديفينيسيون ديالها وعرفنا بأن ln de 1 égale à 0. Deuxièmement, on va voir quelques propriétés, c'est-à-dire شنو هما العلاقات اللي غادي تعاوننا باش نحسبوا ln pour simplifier ou calculer ln. Alors pour tout x supérieur et strictement à 0 et y strictement supérieur à 0 et r appartient à l'ensemble Q. Alors la première relation ou la première propriété هي إلا كان عندنا ln de x égale à ln de y هذا équivalent que x égale à y. شنو يعني équivalent؟ c'est-à-dire que إلا عندنا ln de x égale à ln de y ممكن ندوزو ل x égale à y وممكن نمشيو في le sens inverse. c'est-à-dire إلا كان عندي ln de x égale à y يعني واحد العدد تساوي عدد ممكن ندخل عليهم ln يعني لي دو بارسي وما غاديش تبدل هذيك ليغاليتي. متفقين؟ يعني إلا كان عندي x égale à y ln de x égale ln de y. La deuxième propriété هي إلا كانت عندي ln de x كبر من ln de y alors x كبر من y وهذه عندنا اون ايكيفالونس. علاش ما تبدلش الرمز ديال اكبر قطعا علاش ما تبدلش؟ لان قلنا بان الالين هي سي اون فونكسيون كرواسونت داله تزايديه يعني واخا ندخل الالين ما غاديش يتبدل الترتيب. تنعرفوا بان ملي تكون عندي داله تزايديه الا كان عندي اكس كبر من ايكغيك الوغ الين دو اكس كبر من الين دو ايكغيك ما تيتبدلش الترتيب. كون كانت تناقصيه يتبدل الترتيب ولكن في الحاله ديال الالين عندنا داله تزايديه. اذا هذه دوزيام بروبريتي. La troisième propriété هي ln de x fois y. دابا هنا كيفاش نقدر نسامبليفي ln الا كان عندي ln ديال الجداء ديال العددين وبغينا نفرقوا هذوك العددين تيولي المجموع ديال ln سيتادير هو ln de x زائد ln de y.
الى عندي الالين ديال القسمه ديال اكس على ايكغيك، اذا هو الالين دو اكس ناقص الالين دو ايكغيك، يعني اللي في البسط يكون هو الاول واللي في المقام تندير ليه موان. الى عندي الالين دو اكس اس ار، انتبهوا مزيان هنا باش ما نخطئوش، خاص الاس يكون على ار ماشي على الالين. الوغ ممكن هذيك الار نهبطوها لتحت تولي ار الين دو اكس. الوغ الين دو اكس لا بيسونس ار هو ار الين دو اكس، والالين دو او هو واحد. وشنو هو او؟ او هو واحد العدد تقريبا تيساوي 2.71، متفقين؟ هو عدد خاص بالنسبه لنا الالين، تلقاو في الكالكولاتريس، تلقاو في سميتو. والالين يعني الصوره ديال ليماج ديال او بار لا فونكسيون الين ايكالا 1. دونك عقلوا مزيان بان جوج الاعداد معروف الالين ديالهم شكون هما الواحد، يعني الالين ديال الواحد هو 0 والالين دو او هو 1، و او هو واحد العدد تقريبي تيساوي 2.71. متفقين؟ غادي ندوزو لي زيكزامبل. غادي ناخدو البروميير اكزامبل اون سامبليفي هاد ليكسبرسيون هادي. اذا عندنا هنايا جوج الين دو 8 زائد 6 الين ديال جدار مربع 32. الوغ هنا تنعرفو بان 8 هي جوج اس 3، متفقين؟ وتنعرفوا بان الا عندي الجدار مربع ديال شي عدد هو هذاك العدد اس واحد على جوج، الجدار مربع اس واحد على جوج. الوغ في هاد لي دو بارتي غادي نطبقوا العلاقه ديال الين دو اكس اس ار، هذاك الاس اللي على جوج وعلى 32 غادي يهبط خارج الالين. اذا اش غادي يولي؟ غادي يولي هو 3 في جوج هي 6 الين جوج زائد واحد على جوج الين ديال 32. وتنعرفوا بان 32 هي جوج أس خمسة، جوج أس خمسة هي 32. عاوتاني غادي نديرو نفس العملية بالنسبة للآلين ديال جوج أس خمسة، غادي تولي هي 5 على جوج آلين ديال جوج. إذا عندي 6 آلين جوج زائد 5 على جوج آلين جوج، ممكن نحسبها تعطيني هي 17 على جوج آلين ديال جوج، لأن تنجمع 6 مع 5 على جوج غادي تعطيني آلين ديال جوج. هادي سي لابليكاسيون ديال هادوك لي بروبريتي اللي شفنا بريسيدون. دابا غادي نشوفوا في الدوزيام اكزومبل كومون ريزودر اون ايكواسيون فيها الالين. الوغ الا عندي مثلا الالين دو اكس بلس 1 ايكالا 1، هذه سي اون ايكواسيون فيها الالين. الفرق ما بين لي زيكواسيون اللي فيهم الالين ولي زيكواسيون العاديين هو ان في لي زيكواسيون اللي فيهم الالين ضروري نحدد مجموعه التعريفيه الاولى، لان قلنا الا بغينا نكتبوا الالين ديال شي تعبير، هذاك التعبير اللي وسط الالين خصو يكون ستريكتومون بوزيتيف. الوغ خصني نحدد مجموعه التعريف بهذه الطريقه، بحال تنحدد مجموعه التعريف ديال الداله. اذا عندنا دي دو او يعني دومين دو ديفينيسيون ديال ليكواسيون او x appartient à R tel que داكشي اللي وسط الالين سيتادير x بلس 1 خاصو يكون ستريكتومون بوزيتيف. الوغ هذه متراجحه من الدرجه واحد، بلس 1 ندوزها لوتر كوتي غادي يعطينا موان 1. الوغ x كبر من موان 1 يعني هو المجال من ناقص واحد بلس لانفيني. اذا مجموعه التعريف هي من موان 1 بلس لانفيني. علاش نحددوا مجموعه التعريف؟ باش نكونوا باش نلقاو لا سوليسيون خاص هذيك لا سوليسيون تكون تنتمي ناقص واحد زائد لانفيني. دابا عاد نبداو لا بروسيدور باش نديرو لا ريزوليسيون. اذا عندنا ln دو x بلس 1 ايكالا 1، تنعرفوا بان 1 هو ln دو او. الوغ هنا عندنا ln دو x بلس 1 ايكالا ln دو او، بحال الشكل ديال ln دو x ايكالا ln دو y. الوغ عندي الحق نحيد ln من لي دو كوتي. شنو غادي تعطيني؟ x بلس 1 ايكالا او، حنايا تنقلبوا على x، الوغ غادي نديو واحد لوطر كوتي غادي تعطينا x ايكالا او موان 1. او موان 1 هي 1.71، لأن او هي 2.71، إلا نقصنا منها واحد غتعطينا 1.71. تنلاحظوا بأن 1.71 تنتمي للمجال ناقص واحد بلس لانفيني. إذا لا سوليسيون ديالنا هي او موان 1، وتتبقى بحال هكاك ما تنعوضوش او تتبقى ديما كيف ما هي. إذا هكا تنديرو لا ريزوليسيون ديال لي زيكواسيون اللي فيهم الآلان. غادي ندوزو لي ليميت ايجيال. الوغ كنا شفنا في الدومين دو ديفينيسيون بان الدومين دو ديفينيسيون ديال الالين هو 0 بلس لانفيني، يعني عندنا جوج ديال لي بورن اللي غنحسبوا فيهم ليميت اللي هما 0 بلس و بلس لانفيني. تنعرفوا بان الالين دو اكس في بلس لانفيني ايكالا بلس لانفيني، الالين دو اكس في 0 بلس هو موان لانفيني، الالين دو اكس على اكس في بلس لانفيني هو 0، و ln دو او x ln دو x في 0 بلس هو
0. هنا اللي بغى يعقل على هاد لي دو الثاني، هاد الجوج الثانيين، بحال اللي تنقولوا حنا ديما الاكس عنده لا بويسونس ديالو كبر من الالين، بحال تنقولوا الاكس يغلب على الالين، سيتادير كو بحال الالين ما كاينش، يعني بحال اللي عندنا واحد على اكس وتنعرفوا واحد على لانفيني هو زيرو. متفقين؟ يعني هادي سي اون كونفونسيون باش تقدر تعقل على هاد لي ليميت. كاينين جوج اخرين اللي هما الالين دو اكس على اكس موان 1 كون اكس تنفير 1 هادي ايكال 1، والليميت ديال ln de x plus 1 على x هذه في الزيرو ايكالا 1. هاد لي ليميت اللي عطيتكم هنايا بصح هادو سيتادير سون ديمونطري هاد لي ليميت هكا تنكتب نيشان ريزولتا، هادو سو سون دي بروبريتي ا ادميتر، يعني بلا ما نديمونطريو عليهم فين ما نلقاوهم في التمرين تنعوضو بريزولتا. غادي نرجع غير لهاديك الليميت ديال ln دو x على x، هنا ماشي بالضروره يكون x، واخا يكون x على بويسونس 2 على بويسونس 3 على بويسونس 4 على بويسونس شحال ما بغى يكون ديما هي زيرو. وبنفس المساله في لا ليميت 4 x ln دو x واخا يكون x او كاري ولا اس 3 ولا اس 4 ديما تتبقى لنا لا سوليسيون هي زيرو. الوغ هادو بوغ لي ليميت usuelles. نشوفوا واحد لي دو زيكزامبل على كومون كالكولي ليميت، دو زيكزامبل سامبل. Pour la première limite هو عندنا الليميت ديال ln de x plus x quand x tend vers plus l'infini. تنعرفوا بان pour calculer la limite تنعوضوا on remplace x par plus l'infini. تنعرفوا بان ln de plus l'infini قلنا هو plus l'infini plus l'infini هي plus l'infini. هذه c'est une forme déterminée ما عندنا فيها aucun problème. donc la solution هي plus l'infini حيت عندنا plus l'infini هي plus l'infini. غادي نشوفوا دوزيام اكزومبل هو ال ln دو x موان x. الوغ هنا الا غومبلاسينا غادي تعطينا بلوس لانفيني لان ال ln دو x هو بلوس لانفيني مع موان لانفيني، هذه فورم انديتيرميني. الوغ شنو غادي ندير؟ غادي نعمل ب x. الا عملنا ب x غادي تعطيني الليميت ديال x فاكتور دو ln دو x سور x موان 1. تنعرفوا بان هذيك ln دو x على x الليميت ديالها في بلوس لانفيني هي 0. الوغ هنايا 0 موان 1 هي موان 1 موان 1 في بلوس لانفيني هي موان لانفيني. الوغ هنايا راه خصنا نصحوها، هادي سي موان لانفيني. متفقين؟ سي موان لانفيني. الوغ لا فونكسيون ديريفي كنا شفنا قبل في لا ديفينيسيون بان الديريفي ديال ln دو اكس هو واحد على اكس. دابا غادي نشوفو هنا الا عندي ln ديال اون فونكسيون ماشي ln دو اكس، ln ديال اون فونكسيون. الوغ سوا une fonction dérivable sur i est strictement positif. علاش strictement positif؟ لان الا بغينا نكتبوا ln de u قلنا داكشي اللي وسط ln خصو يكون strictement positif. داكشي علاش خصها هنا تكون u موجبه قطعا. ln de u dérivable sur i. alors la dérivée ديال ln de u لا ديريفي ديال ln de u هو u بريم على u. الوغ هنا كيفاش غادي نعقل عليها؟ الا عندي الالين الشقاق ديال الالين ديال شي داله، تناخذ هذيك الداله اللي وسط الالين تندير لها الشقاق ونقسمها على نفسها. اذا هذا هو الديريفي ديال الالين ديال اون فونكسيون. غادي نشوفوا pour x appartient à r الشقاق ديال الالين دو x au carré plus 1 هذه الالين ديال داله. الوغ قلنا تناخذوا هاد الداله x au carré plus 1 تنكتبوها في البسط، نديروا ليها الشقاق ونقسموها على نفسها. غادي نديروا الشقاق ديال x au carré plus 1. تنعرفوا بان الشقاق ديال x au carré هو 2x والشقاق ديال 1 هو 0. الوغ في البسط تعطيني 2x والمقام غادي يبقى نفسه، يعني هذه هي الشقاق ديال الين بريم ديال x au carré plus 1. غادي نشوفوا ان دوزيام اكزومبل. pour tout x appartient à moins 1 الالين بريم ديال الكوسينوس دو x plus 1. بنفس الطريقه عندنا الالين ديال داله اللي هو الكوس بلس 1. غادي ناخذوا الكوس بلس 1 نديروا ليه الديريفي ونقسموا على نفسه. تنعرفوا بان الديريفي ديال الكوسينوس هو موان سينوس دو اكس والديريفي دو 1 هو 0. داكشي علاش غيبقى عندنا في البسط غير موان سينوس دو اكس والمقام غادي يبقى كيف ما هو. بالنسبه لابارتي 5 غادي نشوفوا لو لوغاريتم دو باز ا. الوغ
بالنسبه لهاد لو لوغاريتم دو باز ا ما تيتحطش نورمالمون في البكالوريا، ولكن خاصنا il fait partie من لو بروغرام، يعني خاصو يتعرف حتى هو، يعني غادي نستعملوه في حوايج اخرين من بعد، بحال مثلا في الشيمي ولا هادي تنخدمو باللوغاريتم، سورتو اللوغاريتم ديسيمال. الوغ اون نوت log a يعني log de base a, la fonction logarithmique de base a est définie par, donc شنو هي la définition ديالها؟ le log a هو ال ln de x على ال ln de a، c'est-à-dire que logarithme de base a هو ال ln، غير هو تنقسموه على ال ln ديال هذيك لا باز، وهذيك ln de a راه تيبقى واحد العدد ثابت. شنو غادي نستنتج؟ تنستنتج بان الا كان هذاك ln دو ا عدد ثابت، يعني ان لي بروبريتي ديال لوغ ا راه هما لي ميم بروبريتي ديال ln دو اكس، يعني ما تيتبدل والو، غير هذوك ln دو اكس نقسموها على ln دو ا. الوغ كوم اكزومبل غادي نشوفو log دو او، لوغاريتم دو باز 2 ديال او بحال شفنا في لا ديفينيسيون هو ال ln دو او على ال ln ديال جوج، يعني ال ln ديال لا باز تنعرفوا بان ال ln دو او هو واحد على ال ln ديال الجوج، تتبقى هاكا. عندنا واحد الكا بارتيكولي هو الا كانت لا باز 10 تيتسمى لو لوغاريتم ديسيمال. الوغ هذا عنده سميه تيتسمى لو لوغاريتم ديسيمال اولا لو لوغاريتم دو باز 10. كيفاش نرمزوا ليه؟ ممكن نديرو لوغ 10 ديال اكس، او لا ما نكتبوش 10. الا ما كتبناش 10 يعني اوتوماتيكمون ولا امبليسيتمون راه كاينه تما 10، راه كاينه لوغ ديسيمال. متفقين؟ يعني بار ديفينيسيون راه هو ln de 10 ln de x pardon sur ln de 10. متفقين؟ دونك بار كونفونسيون الا عندنا اللوغ ما كاين حتى انديس، هذاك سي لوغاريتم ديسيمال. اذا هذا الشيء اللي نقدروا نشوفوا بالنسبه للدرس ديال اللوغاريتم في هذا الفيديو هذا، وان شاء الله في الفيديو الثاني راه غادي نشوفوا كيلكو زابليكاسيون و دي زيكزارسيس سور لوغاريتم نيبيريان.